همنا نهدي الأنام، دأبنا نرجو السلام. أحبائي الكرام، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. سعيد بلقائكم في عدد جديد من أخبار الساعة، واللي إن شاء الله غادي نخصو هذه المرة للحديث عن محورين. المحور الأول وكيتعلق بواحد التقرير ديال الخارجية الأمريكية، واللي صنفات من خلاله النظام الحاكم في الجزائر في الرتبة الأولى عالميا في الاتجار في البشر. غادي نطرقوا لما معنى الاتجار في البشر، شنو هي علاقة هاد الرتبة الأولى عالميا في الاتجار في البشر مع مخيمات تندوف. غادي نشوفوا كذلك التصنيف ديال المملكة المغربية، وفي نفس الوقت غادي نشوفوا شنو هي الدول المصنفة إلى جانب الجزائر من ناحية الاتجار في البشر. المحور الثاني وغادي نخصوه لواحد الموضوع اللي كيبقى بالأهمية بمكان، وكيتعلق بجهات عليا في المملكة المغربية هاد الأيامات هي كدارس واحد المسألة ديال إغلاق هاد المنفذين الحدوديين، كنهضروا على سبتة ومليلية بشكل نهائي. كيفاش وعلاش هادشي غادي نطرقوا له ان شاء الله في التفاصيل، وغادي نشوفوا شنو هي الحاله الوحيده اللي غتفتح فيها المملكه المغربيه هاد الحدود البريه مع مدينتي سبته ومليليه المحتلتين. بقاو معنا حتى النهايه ديال هاد الماده الاخباريه، وفي نفس الوقت ما تنساوش تسجيل الاعجاب ديالكم بهاد الحلقه الى عجبكم المضمون ديالها طبعا، وبالنسبه اللي مازال ما اشتركش في هاد القناه يشترك فيها، وفي نفس الوقت خليو لنا التعليقات ديالكم المتعلقه بمواد هاد الحلقه. همنا نهدي الأنام، دأبنا نرجو السلام. المغرب يتقدم على مسار الديمقراطية وعلى مسار التنمية. لا نقول أنه هو المثال، لكن أنا أعتقد وأقدر أتنبأ وأتوقع المغرب أنه سيكون نمر إفريقي في العشر سنوات الأخيرة. سلام الله عليكم وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. في البداية نبغي نحيي هذا الصحفي التونسي واللي دائما كيبين على الغيرة ديالو تجاه المملكة المغربية ملكا وشعبا. حقيقة المملكة المغربية وبفعل دبلوماسيتها القوية وقيادتها الرشيدة والحكيمة أصبحت نمر إفريقيا، وتسعى في المستقبل إن شاء الله إلى أن تكون أسد العالم. موقف جديد، موقف قوي يتعلق بمسألة سيادة المملكة المغربية على كامل ترابها، وهذه المرة وفقا لواحد المجموعة ديال المصادر متطابقة، واللي كيف ما كتشوفوا في هذا المقال كتقول بأن مصادر عليا في المملكة المغربية كدارس واحد القرار، واللي أكيد إلى تم الإجماع عليه وتم التطبيق ديالو فغادا تكون واحد ضربة قاضية لإسبانيا، لحكومة إسبانيا الحالية، وكذلك للمدينتين السالبتين، وهنا نتحدث عن سبتة ومليلية. ضربة قوية للاقتصاد واللي كتدخل في إطار المساعي ديال المملكة المغربية باش أنها تضم هاد المدينتين، لأنه لا يعقل كنهضروا على القرن 21 وباقي جيوب ديال الاستعمار، كنهضروا على 21 جزيرة محتلة، وكنهضروا كذلك على المدينتين ديال سبتة ومليلية. كيف ما قلت في البداية بأنه جهات عليا كدارس مسألة الإغلاق الكلي للمنافذ الحدودية، كنهضروا على المنفذ اللي كيؤدي لسبتة ومليلية. كتقول هاد المصادر المتطابقة بأنه هاد الإغلاق راه ماشي عنده علاقة بجائحة ديال كورونا، وبالتالي إلى سالت الجائحة ديال كورونا غترجع الأمور إلى سابق عهدها، أو لا كذلك عنده علاقة بالأزمة اللي كاينة دابا مع الحكومة الحالية. بعبارة أخرى هذا الإغلاق غادي يكون بشكل نهائي إلى الأبد. هذه المصادر المتطابقة كتقول بأنه الأمر يتعلق بمسألة سيادة، بحيث أنه أي مواطن اللي كيقطن بإسبانيا سواء أكان مغربي أو إسباني وبغى يرجع للمملكة المغربية فغادي يصبح مجبر أنه ياخذ طائرة أو لا ياخذ الباخرة وغادي يمشي حتى لإسبانيا، ومن ثم عاد ممكن أنه يتنقل إلى داخل تراب المملكة المغربية. لكن لكل قرار كاين ناس اللي كيستافدوا كاين ناس اللي كيضروا، خصوصا كنعرفوا بأنه واحد العدد كبير من المغاربة واللي كيقطنوا في هذه المدينة ديالهم سواء سبتة
السبتة أو مليلية، وكيدخلوا إلى داخل تراب المملكة المغربية سواء أسبوعيا أو يوميا، حيث كاينين بزاف ديال المواطنين المغاربة اللي كيشتغلوا تما لكن الإقامة ديالهم داخل تراب المملكة المغربية، أو لكن اللي كيقوم بزيارة أو التجارة بين هاد الجيبين المحتلين وكيف ما تنقول واللي هما مغربيين في الأصل مع المملكة المغربية. هادشي كله غادي تلغى. مسألة أخرى واللي كتشكل ضربة قوية للاقتصاد ديال هاد المدينتين، واللي هو أصلا كان كيعتمد بشكل كبير على التهريب المعيشي، بحيث أن هاد المدينتين ومنذ الأزل دائما عندهم واحد العلاقة وطيدة بالمناطق المجاورة ديالهم، الخضر، الفواكه، اللحوم، كل ما له علاقة بالحياة المعيشية فهو كيدخل من تراب المملكة المغربية في اتجاه هاد المدينتين المحتلتين. التجارة كذلك، بحيث أنه الاقتصاد ديال هاد المدينتين هو كيعتمد فقط على التجارة مع المملكة المغربية. وشفنا كيفاش أنه المملكة المغربية لما غلقات هاد المعبرين الحدوديين في شهر مارس من سنة 2020 حتى لهاد اللحظات اللي كنسجل فيها هاد الفيديو، المدينتين عرفوا واحد الإفلاس، عرفوا واحد الركود وكذلك اختناق. كنشوفوا كيفاش انه الحاكم ديال مليلية والحاكم ديال سبتة دائما طالعين هابطين لمدريد باش تقدم لهم واحد المجموعه ديال المساعدات، وباش كذلك تحاول انها تصيب واحد الحل مع المملكه المغربيه باش لعل وعسى ترجع او يرجع الاقتصاد المحلي في هذه المدينتين الى سابق عهده، وان كانت المملكه المغربيه متشبته بموقفها السيادي حول المدينتين. وشفنا كيفاش انه ولله الحمد وبفضل السياسه الحاكمه ديال صاحب الجلاله كل المناطق المجاورة لهذه المدينتين فكيتم التأهيل ديالهم. وخير دليل كنهضروا على الميناء ديال طنجة المتوسط، كنهضروا كذلك على الميناء ديال ناظور وواحد المجموعة ديال الأنشطة في هذه المنطقتين. وخير دليل بأنه أي مغربي كيقول لك الشمال ديال المملكة المغربية مزدهر إذا ما قرنا بالوسط ديالها أو الجنوب ديالها، لسبب واحد أن المملكة المغربية كتحاول تأهل هذه المناطق باش ما يبقاوش السكان ديالها مرتبطين بهذه الجيبين. وهنا تنهضروا على الاقتصاد ديالهم أو العمل ديالهم، باش إن شاء الله كمشروع يتم إعادة هذه المدينتين إلى حظيرة الوطن الأم. المحور الثاني في هذه الحلقة واللي كيشكل واحد ضربة قاسمة لظهر العصابة الحاكمة في الجزائر من جهتين. الجهة الأولى أنه كيصنف الجزائر في الرتبة الأولى عالميا في الاتجار في البشر، والنقطة الثانية أنه كينشر الخريطة ديال المملكة المغربية كاملة وغير منزوعة من الصحراء ديالها، وهذه لأول مرة في الوقت اللي كنا دائما ما معودين أننا كنشوفوا البلاغات ديال وزارة الخارجية لما كتهضر على الخرائط ديال العالم، فكنشوفوا أن المملكة المغربية منزوعة من الصحراء ديالها. أول حاجة نبغي نبدأ بها هذا المحور هو واحد التعريف مقتضب ديال الاتجار بالبشر. أكيد كاين منكم اللي كيعرف ما معنى الاتجار في البشر، لكن كاين جزء آخر واللي كيجهل المعنى ديال هذه الكلمة. وهنا غادي ندير واحد التعريف واللي كيقول بأن الاتجار بالبشر هو تجنيد شخص أو نقله أو تنقيله أو إيوائه أو استقباله بواسطة التهديد بالقوة أو استعمالها أو غير ذلك من أشكال القصر أو الاختطاف أو الاحتيال أو الخداع لغرض الاستغلال. إذا من خلال هذا التعريف واللي واضح كنتأكدوا بأن المخيمات ديال تندوف كينطبق عليها هذا التعريف جملة وتفصيلا، خصوصا بأنه وطبقا لواحد المجموعة ديال المصادر ديال الخبر واللي كاينه من داخل المخيمات، وكنهضروا على فرصتين بأنه حنا كنقولوا راه كاينين صحراويين هما اللي محتجزين، وهذا الشيء اللي كتروج له العصابة الحاكمة في الجزائر، لكن الحقيقة عكس ذلك. كاين واحد المجموعة ديال الصحراويين اللي كيبقاو قلة قليلة، لكن العدد الكبير وهما واحد المجموعة ديال قطاع الطرق متهمين بقضايا الإجرام، كاينين مختطفين، كاينين شي وحدين اللي هاربين من المجاعة والحروب من داخل إفريقيا، كاين موريتانيين. وهذا الشيء جاب إعاز من النظام الحاكم في الجزائر وكذلك هذه القيادات ديال الجبهة الانفصالية الوهمية، لأنها خاصة تخلق واحد تجمع سكاني باش أنها تحقق واحد المجموعة ديال المساعي. وداخل هذه المخيمات وكيف ما شفنا واحد المجموعة ديال المنظمات حقوقية واللي كتأكد بأنه كاين العنف، كاين التنكيل، كاين التعذيب. إذا مسألة ديال الاتجار بالبشر مسألة واقعية، وهذا هو السبب الوحيد والأوحد اللي خلاها التقرير ديال الخارجية الأمريكية كيصنف الجزائر في الرتبة الأولى عالميا من ناحية ديال الاتجار بالبشر. وهنا بغينا غير ندير واحد تصنيف ديال شنو هي الدول اللي كتواجد بالقرب من الجزائر، كنصيبوا أفغانستان، كنصيبوا بورما، كنصيبوا
وكذلك جزر القمر، كوبا، إريتريا، غينيا بيساو، إيران، كوريا الشمالية، نيكاراغوا، جنوب السودان، سوريا، تركمانستان، فنزويلا. ربما غير هاد الأسماء راها كتحمل واحد المجموعة ديال الدلالات، وهنا كنعرفوا فين مصنفة الجزائر. وفي نفس الوقت هذا التقرير ديال الخارجية الأمريكية كيصنف المملكة المغربية إلى جانب تونس، السعودية، العراق وكذلك مصر في إطار الدول المتعاونة. ربما غادي نقولوا لي اشنا هو التأثير ديال هذا التصنيف. أول شيء واحد المجموعة ديال المساعدات واللي كتعطيها الولايات المتحدة الأمريكية سواء مباشرة أو لا جمعيات عالمية واللي الولايات المتحدة الأمريكية كتشكل جزء منها. فكل هذه الدول واللي كتصنف بأنها كدير الاتجار في البشر فما من حقاش أنها تأخذ هذه المساعدات. هذه من جهة. من جهة أخرى أنه كل الدول اللي كتتاجر بالبشر، وهنا كنهضروا على الأنظمة، فهي موبخة. المسألة ديال حقوق الإنسان كنهضروا عليها هنا وكتطرح بشكل كبير. سؤال آخر واللي يقدر يتبع المتتبع الكريم، كيفاش أنه الجزائر دائما ما كتلجأ لهذه الورقة ديال حقوق الإنسان باش تضرب المصالح ديال المملكة المغربية، في الوقت اللي كتصنف الولايات المتحدة الأمريكية وماشي المغرب النظام الحاكم في الجزائر بأنه كيمارس التعذيب والتنكيل والاتجار بالبشر، وفي نفس الوقت كتقدم الازدواجية في المعايير. اللغة ديال الحلال علينا حرام عليهم كدير هاد الشيء كامل، وفي نفس الوقت كتحاول دائما ما تحرك واحد الورقة ديال حقوق الإنسان تجاه المملكة المغربية. فرصة كذلك سانحة للخارجية المغربية أنها تستغل هذا التقرير الصادر عن الخارجية الأمريكية باش تكشف للعالم درجة معاناة المحتجزين داخل مخيمات تندوف. وكيف ما قلنا هذه ضربة مزدوجة، أول شيء إدانة للنظام الحاكم في الجزائر، ومسألة أخرى ترتيب جيد للمملكة المغربية بالإضافة إلى نشر خريطة المملكة المغربية كاملة وغير منزوعة من صحرائها. وهذا ما أكده البيت الأبيض مؤخرا بمسألة تأييده لسيادة المملكة المغربية على كامل ترابها رغم تخبط وكذلك رغم الخسائر الفادحة التي تلقاها كل أعداء المملكة المغربية. شكرا لكم، تهانينا، وإلى لقاء قادم بحول الله.